يا اخوان، هالايام دا اشوف من على المنبر اشراك مو طبيعي. هذا اللي يطلع تافه يقول علي خالق الف الله، نعلى على منين جبته؟ ولك هو علي بن ابي طالب يقول انا عبد من عبيد محمد. شلون علي خالق الف الله؟ سوينا له احد جابه حقق وياه؟ هذا الوحدة له وراه جهة. انا اتخطر بالستينات الخمسينات الحزب الشيوعي قام يتفق ويا رواديد، مو وينطيهم امور ويضمنها الشاعر، بحيث رادود معروف يروج الفكر الشيوعي. نفس السيناريو. انا البارحة مر علي واحد رادود يقول القران مو مال الله، محمد كتبه. هاي نفس الفكرة عبد الكريم شروس وغيره. نعم، يقولون مو قضية وحي، هو هذا افتهم النبي، هذا المطي اجلكم الله سواها شنو؟ هواي من شبابنا ترى يسمع بيده، شو تقول له يلطم؟ والله حتى اتخطر ملايه جابوها تلطم والبنكه ناصية وذني لطمن، قالت لهن البنكه البنكه، سوونها البنكه البنكه البنكه، يابا البنكه لا تطق، صارت البنكه البنكه بعدها ذولا يسمعون باليوم. زين يطلع باسم افندي الحسين غازل الله بطيحه العباس. شنو غاتي؟ تعرف شنو الغزل؟ هسه نحكي على باسم غير العنون والديه صار يا ابا قاعد يعاعي. هسه النص احنا المفروض عندنا جهة ضروري النص قبل لا يقرا رادود جهة مختصة تقراه، ما بيخرق عقدي، ما بيخرق فقهي اخلاقي، اقروه. ما يصير الشاعر بكيفه، هو الشاعر منو؟ مسلم بن عقيل. شلون صور الحسيني غازل الله بمن؟ بطيحه العباس. ايش تسوون انتم؟ وهذا يقول القرآن لو الله كاتبه كان ذكر محمد هواي، بس لأن محمد هو كتبه ما ذكر نفسه. شنو هالحجة الدامغة هاي؟ هاي بعد 5 سنوات 6 ترى نهدم كل ما بنيناه. والله شنو رادود؟ عمي رادمنا ضبوط. ترى هواي من ذول الروادي السرسرية ما اريد اعمم، شوف الملاهي غاصة بهم. بداية من بعد قطيع ورادود الغيرة الغيرة هسه مالين ها؟ كان ساعدون منين؟ محسب على الرواديد. ذولا ما عندهم الحسين قضية دكان، يا اللي يجيب اكثر. ما يصير نتفرج، لازم اكو مؤسسة دينية تضبط الاوضاع، يا اتحاكي وقال لك والله انا انأى بنفسي، ظل وقفتكم الطول امام الله. اللي يرى البدع منتشرة وما يتدخل، اذا ظهرت البدع على العالم ان يظهر شنو؟ والله وصلنا الى درجه نهتم برجل الدين اكثر من الدين، ونهتم بالمرجع اكثر من الامام المعصوم. بدليل روح المرادي سب علي بن ابي طالب عادي، سب احد المراجع. هاي ظواهر ترى مرضية التفت اخوان. المرجع على عيني وراسي واحترمه، بس ما يصل التقديس، مخط احمر.